الحمد لله، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا بالاستدلال بنوره وهديه. سبحانه وعز كل ذليل، وغنى كل فقير، وسند كل ضعيف، وغوث كل ملوم. من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فعليه منقلبه. ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة قامت بها الأرض والسماوات، ومن أجلها خلقت جميع المخلوقات، وبها أرسل الله رسله وأنزل كتبه وشرع شرائعه، وعليها افترقت البشرية إلى مؤمنين وكفار، ومتقين وفجار. ويوم القيامة تنشر لا الدواوين وتنصب الموازين، فسعيد مخلد في الجنة، وشقي مخلد في النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من تزكى، وأفضل من عبد واتقى، وأحسن من دعا إلى الهدى. اللهم اجعل شرائع صلواتك ونوامي بركاتك ورحمة تهننك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، يقول ربنا العظيم في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أرسل رسوله وأرسل جميع الرسل بالدين الحق، وأرسل نبينا بدين يبقى ظاهر إلى يوم القيامة، لأن لا بد أن يبقى الدين في حياة الناس يعيشون عليه ويحاسبون عليه. لذلك يوم القيامة سماه الله يوم الدين، ورد اسم يوم القيامة يوم الدين 13 مرة في القرآن الكريم، وورد أن اسمه يوم الحساب. لماذا؟ ورد أن اسم يوم القيامة يوم الحساب 4 مرات، لأن الحساب يوم القيامة على الدين. من جاء بالدين أفلح وأنجح، ومن جاء بغير الدين خاب وخسر. لذلك ليبقى الدين في حياة الناس إلى يوم القيامة تكفر الله وضمن 4 أمور تبقى محفوظة في الناس. أما الأمر الأول فهو القرآن الكريم. قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. هذا القرآن سيبقى محفوظ، لا طاقة لأحد أن يغير فيه أو يبدل فيه أو يخفيه، لأن الله أنزل القرآن منهاجا وشريعة للناس يحيوا عليها. لذلك هذا الكتاب لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. فالقرآن محفوظ أكثر من 14 قرن، وهذا الكتاب لا سبيل لأحد من الإنس أو الجن أن يغير في هذا القرآن، وسيبقى محفوظا بإذن الله لحفظ الله له. أما الأمر الثاني وجود الكعبة
آمنة إلى يوم القيامة. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. جاء الله باسم بكة لأن الله يبك ويدك ويقهر كل من أراد الإلحاد في البيت. فالبيت آمن والكعبة باقية لا ترفع إلا قبل الساعة لتبقى قياما للناس. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. فالكعبة قبلة المسلم في الصلاة تبقى آمنة إلى يوم القيامة. قد تتغير بلدان ومدن، لكن الله تكفل وأمرنا أن نؤمن العمار والحجاج وزوار البيت الحرام. وأما الأمر الثالث الذي تكفل الله به، وأن الله يبعث على رأس كل 100 سنة من يجدد الأمة دينها. إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لهذه الأمة دينها. كلما درس الدين في الناس وآمن الناس أوامر الله، الله يبعث مجددين ليبقى الدين ولتبقى حجة الله على الناس. فلا تغابوا على الدين. الله هو الكفيل والوكيل على هذا الأمر. ومهما الناس اجتنبت أمر الدين الله يحييه كلما درس بالناس. وأما الأمر الرابع، تبقى طائفة من الناس تدافع عن الدين حتى يبقى الدين ظاهرا إلى يوم القيامة. ومن رحمة الله أن جعل هذه الطائفة في بيت المقدس وفي أكناف بيت المقدس. حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم ولا يضرهم ما أصابوا من لواء حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. هذه الطائفة يكون حراسا للدين، يدافعون عن الدين، يذودون عن الدين. ومن رحمة الله أننا اختارنا الله لنكون منهم فاريا لمن سكن في بيت المقدس أو أكناف بيت المقدس. ولا تستغربوا لما يصيب أهل غزة من هذه الابتلاءات الشديدة، لأنهم مهلون بخير عظيم قادم بإذن الله. قلت هذه الرؤيا في العيد، اتصل بي أحد مشايخنا الكرام أمير يهني بالعيد ويخبرني بوصية النبي صلى الله عليه وسلم. قال: يا شيخ، امرأة من الصالحات من محارمي رات النبي صلى الله عليه وسلم وقال لها إن أهل غزة على خير، إن أهل غزة على خير، وأوصيهم بوصيتين: أوصيهم بالرضا والصدق. الرضا القلبي: إياكم أن تيأسوا أو تغلطوا أو تعترضوا، بل علينا بالصبر والرضا. هذه الابتلاءات تكون لخيار الناس. إن الله إذا حب قوما ابتلاهم، ومن رضي فله الرضا، ومن سخط فعليه السخط. ليس لنا إلا رضا بالقدر والقضاء، لأنها ركن من الإيمان.
الإيمان بالقضاء والقدر كله من الله، والله قدر أمور، ولو نعرف ما بعد ما أصابنا لسررنا. مرات يوسف عليه السلام في السجن، ولد ولا أخ ولا أحد يدافع عنه أو يجتهد لإخراجه من السجن. من كان يتخيل أن بعد قليل يوسف عليه السلام سيصبح عزيز في بلد لا والد له فيها ولا ولد؟ الآيات تمشي معنا، فإذا بالملك يرى الرؤيا ويجعل التأويل، وربنا يجعل التأويل فقط عند يوسف، ويخرج الملك ويجعله عزيزا على أهل مصر. وقال له إنك اليوم لدينا مكين أمين. وجاء الله بيعقوب عليه السلام وأولاده ليسجدوا سجود تكريم أمام يوسف عليه السلام، وتحققت الرؤيا في قوله يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتم لي ساجدين. وأنا أقول يا الغزة اصبروا، فبعد هذا البلاء إعزاز، لكن لننال هذا الإعزاز لا بد من الصلاة، لا بد من المحافظة على الصلاة. ارقبوا الله في بيوتكم، في أبنائكم، ارقبوهم في عبادتهم وبصلاتهم، قروب الصلاة حتى نستحق هذا الإكرام كما أمر الله سبحانه وتعالى موسى وهارون مع شدة بطش فرعون بهم. ماذا قال لهم؟ وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وأنا أقول لكم أهل غزة بوصية النبي صلى الله عليه وسلم اجعلوا بيوتكم قبلة، اجعلوا مصلياتكم قبلة وأقيموا الصلاة، ولكم البشارة بإذن الله. فأسأل الله أن يعجل بذلك، إنه نعم المولى ونعم المجيب. ادعوه وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كانت جماعتنا في ماليزيا، وجاء دكتور بروفيسور ليناصر الجماعة، فبعد أن نصرنا انفرد بي قال يا شيخ نحن قرأنا وسمعنا أن يأجوج ومأجوج تكون نيتهم في فلسطين. لو صحيح. قال وسمعنا أن الدجال تكون نيته في فلسطين. قلت له صحيح. قال وسمعنا أن عيسى عليه السلام ينزل إلى فلسطين. قلت له صحيح. قال فماذا تركتم لنا؟ هذا الدكتور قال إذا هذه الكرامات كلها، نهاية الدجال، نهاية يأجوج ومأجوج، نزول عيسى عليه السلام يقيم أمر الله في الأرض، كلها في فلسطين. قلت ذلك من فضل الله يؤتيه من يشاء، هذا فضل عظيم. بل أنا أذكركم كانت نهاية التتار أكبر شر سابق في فلسطين، في عين جالوت، في عين جالوت. كانت نهاية الصليبيين في فلسطين في عطين. كانت نهاية حملة نابليون بونابرت في فلسطين في عكا. وأنا أقول لكم أيضا الباطل العالمي الذي سيزول بإذن الله ستكون فلسطين سببا لنهايته، لكن لا بد أن نتأهل لهذا المقام الذي يستخدمنا الله فيه.
لهذا الشرف. فالذين نصرهم الله على جالوت وجنوده الله ابتلاهم. إن الله مبتليكم بنهر وشدة العطش والحاجة للماء ألا يشربوا من النار. فالذين لم يشربوا من النار أو اكتفوا بغرفة من الماء هم الذين تأهلوا ليقتل بهم جالوت وجنود جالوت ويزول الشر. ومكن الله بطالوت وجنوده كما وعد الله سبحانه وتعالى. لذلك نحن على أبواب خير عظيم جليل لابد أن يتأهل له أقوام يتهلون بالصبر والرضا والتقوى واليقين الصادق على الله. فأسأل الله أن يجعلنا منهم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم ارحم أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم واغفر لأمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وانصر أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين واعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم ارفع هذا البلاء. اللهم عجل بالفرج. اللهم اكشف الغمة. اللهم ارحم شهداءنا واشف مرضانا وعجل ببر جرحانا واطلق صلاح معتقلينا واحفظ مقدساتنا ورد اقصانا انك نعم المولى ونعم المجيب.